السلام عليكم شباب، في حلقة جديدة من قناة راك جيمر. واليوم جايبين لكم شلون نسوي مصعد، ما يراد لها اي اشكال، كلش سهلة. فراح اجيب الاغراض واجي. وهسه جبنا الاغراض، هذا جلس water bucket. فهسه ايش راح نسوي؟ راح نبني صعد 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 صعد. هاي كافي والله. شنو راح ال block؟ نجيب من هنا همين. ونجيب من هنا، مو اللي يعني يحاصرك عادي. صعد اي، لازم نسد هسه. شلون؟ ما جاي يبين هسه بعد. شباب اكمل وجهي. فشباب كملت كل شي هسه، بس نحط المي. بس ننزل، اذا يعني صعد نزلت هيج هو يصعدك بقى. وصلنا وصلنا وصلنا، بس كلش بطيء، ما ادري ليش. ايش عجبها المي صار هيج بعد التحديث. بر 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 بر. وهنا وصلنا وياكم نهاية الحلقة، لا تنسون ال like والاشتراك، وإذا عجبكم المقطع دوس ال like، وإذا ما عجبكم المقطع دوس like. مع السلامة.